السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم تاني من جديد في قناة أسرار الجمال مع سارة، مع حاجة جديدة. الحمد لله دايما كنقول لكم غنجيب لكم الجديد وشي حاجة اللي تنفع في هذه الفترة هذه. تحية كبيرة للبنات المجموعة، حب كبير الناس اللي متابعيني على القناة، وكنشكركم على الدعم ديالكم، ميرسي بوكو. والناس اللي متابعيني حتى من الدول يعني الأجنبية أو الدول العربية، حب كبير البنات المجموعة بالخصوص. دونك البنات قلت لكم بما أن هذه الفترة هذه بزاف الناس كيعانيو من السعلة أولا من الكحة، السعال يعني من السعال لاتو، يعني بزاف الناس كيعانيو في هذه الفترة هذه. بما أن كاين هاد المنزلة هذه، عطيتكم بزاف ديال الوصفات، منها وحده ديال اللفت، وعطيتكم ديال الشريحه والعسل والزيت البلديه والثومه حتى هي زوينه في هذه الفتره هذه، وحتى الشانوج والعسل. دونك انا جبت لكم وصفه بسيطه جدا، يعني موجود في كل بيت. خاصك غير تجيبي هذا الزنبوع، يعني الليمون الذي يوجد في الشارع ماشي في الدار. يعني الزنبوع معروف كنلقاوه في الزنقه، كاين بكثره موجود في الشوارع. الاكل ديالو ما يمكنش تاكليه لانه مر جدا، ولكن عنده بزاف ديال الحوايج صحيا، يعني كيصلحوا لينا. كنت عطيته هو كنت عطيته مع دوليبران الالم المفاصل، زوين بزاف البنات. جربوا وغتشوفوا هذه الوصفه هذه غزاله بزاف. انا جربتها كانت عندي السعله وحيدت ليا، نتوما كتشوفوا يعني الحمد لله ما بقيتش نهائيا كنسعل اولا تنكحب. زوينه عطيوها للوليدات الصغار، الناس الكبار، العيالات الحوامل. ما تحتاجوش شي حاجه بزاف، غتحتاجوا الزنبوع اللي كيكون في الاشجار اللي في الشارع. غادي نحتاجوا 3 دروس ديال الثومه، ها نتوما كي كتشوفوا. غنحتاج 3 دروس ديال الثوم، وغنحتاج طبيعه الحال غنحتاج السكر الناعم اللي كنقولوا ليه حنا السكر غلاسي، السكر غلاسي اولا السكر باللغه العربيه السكر الناعم ماشي سنيده. دونك على بركه الله البنات، غادي بطبيعه الحال الماكينه ما عرفتش خسرت لي ولا ما عرفت شنو، كطحل لي غير بالزز. غادي نعصروا الليمون. دونك انا البنات كنجي كندير لكم كلشي قدامكم باش تشوفوا من الاول حتى الاخر. غادي البنات نعصر بطبيعه الحال الليمون، يعني غادي نعصر الليمون، غندير كاس ديال الليمون. هذا تبقاو تاخذوه يعني في الصباح وفي العشيه، يعني تاخذيه في الصباح وتاخذيه في العشيه، خصوصا بالليل مزيان، يعني قبل ما تنعسي تاخذوه. غادي نحتاجو تقريبا واحد 6 ديال الليمونات. هو راه مر بزاف، هانتوما كي كتشوفوا يعني مر، يعني المذاق ديالو مر، ما تقدريش تاخديه. شرط مزيان الناس اللي عندهم السكر، اللي كيعانيو من السكري. نشوف شحال حصلت. غنبدا ندير كلشي قدامكم. تكب يعني كاس ديال هاد الليمون هذا. نزيد والله ما كاين ما احسن من العصارات العاديين، كيحسنش، ما كاين ما احسن منهم. هادشي غير تخربيق. دابا عاد خدمتي انا اللي ما عرفتش. لا
دونك تقريبا شي 4 ليمونات او 5 ليمونات غتحصلوا على كاس ديال الزنبوع البنات. صافي نحطوا هذا على الجنب ديالنا بلاتي. ونبداو غادي نقيو الثومه، هاد 3 الريوس ديال الثومه البنات، غنديروا 3 ريوس ديال الثومه. في هاد الكاس وغادي نحكوها بطبيعه الحال، غادي نحكها ضروري، يعني تحكيها عاد ديريها في الكاس. وغادي نديرهم، اصبروا يعني خذيه، يعني ما تجي تقول لي اختي ساره جاني حار جاني هذا علاج، هذا دواء للسعله الحساسيه اللي عندنا في الصدر. هانتوما غادي ندير 2 معلقات ديال السكر الناعم اولا السكر كلاصي، وغادي نحرك وغنشرب كاس في الصباح وكاس في الليل. يعني الناس اللي عندهم عرفتوا بان كاين هذا الفيروس داير هاد الايام هذه، والناس بزاف كيعانيو من الكحبه اولا السعله اولا لاطو، يعني نصحهم بهذا الكاس هذا. بسم الله على بركه الله. الثوم يعني مطهر للجسم، انتيبيوتيك طبيعي. هذا الزنبو هذا كيعالجنا بزاف المشاكل في الجسم ديالنا. السكر كلاصي غير باش ما يعطيكش ما يعطيكش هذيك ديك الحروره اولا ديك المروره تحسي بها. الناس اللي كيعانيو شويه من المعده، عندهم زعما المعده شويه طيبه اولا عندهم التهاب في المعده، يكونوا مثلا واكلين يعني حتى ياكلوا شي حاجه، عاد ياخذوا هذا العصير هذا كاس بالليل وكاس في الصباح. يعني المده اللي تحسي بان هذا هو اللي عالجني الحمد لله والشكر لله، المده تقريبا ديال 12 يوم انت كتاخديه وغادي تردي عليا اخبار ما غاديش تبقى عندك حتى يعني الحساسيه ولا الرشح، مثلا عندك الرشح عندك الرواح ولا شي حاجه ما يبقاش عندك هذا الشيء. جربوها البنات ما غاديش تندموا. نتمنى انه يعجبكم. غادي تسولني البنات غتقول لي اختي ساره واش ممكن نعطيه للمراه الحامل اولا اللي كترضع؟ ياخذوا اي واحد، راجل كبير دري صغير، يعني اي حد يقدر ياخذه بدون زعما بدون ما تخافي، بدون ما عندوش شي نهائيا يعني شي سلبيات ولا شي حاجه. زوين بزاف هذا. نجربوا غتشوفوا الناس اللي عندهم الحساسيه ياخذوا، الناس اللي عندهم الشعب الرئوي التهاب الشعب الرئويه حتى هما ياخذوا. ونصحكم بها البنات ونقول لكم شكرا لكم البنات على المتابعه ديالكم، وشكرا على الدعم ديالكم، على الحب ديالكم. كنحبكم بزاف وما بقاش نغيب عليكم بزاف. دونك جايين ان شاء الله الرحمن الرحيم وصفات على القناه. نقول لكم البنات دمتم بخير والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الى وصفه جديده ان شاء الله.